صباح الخير سناب شاش، خلونا نعمل get ready with me. Okay، اول شي بدي البس معه هاي شحاطة. Okay، حابة يكون في هيك طبقات من طبقات، درجات درجات البني هيك. Okay، وتاني شغلة هاد الحزام. Okay، و عم فكر، وي ثواني، عم فكر البس هدول الاساور بهي الايد، هدول من كارين وازن. Okay، و هاي الطاقية. واخر شي، مو اخر شي، بس هاي الشنطة مع هدول النظارات، وهيك بنكون صرنا جاهزين لإيطاليا. Okay يا جماعة، صار الوقت انه نودع كابري ونودع البيت اللي كنا قاعدين فيه. الجو اليوم في برودة، شكلها حتمطر، بس اليوم اخر يوم بكابري لانه اليوم رايحين على بوسيتانو، منطقة جديدة بتبعد تقريبا شي ساعة، ساعة بالقارب، فنحن لازم نروح نلحق القارب وروح افطر البيتزا اللي اكلتها امبارح. شفتوا ال outfit تبعي والتنسيقات وهيك، حاسه انه لابسه Italian chic، بس شوفوا لي الايطالي على اصوله، شوفوا لي الايطالي. لا لا مو تمام، الوضع مو تمام، ايطاليا مو تمام اصلا. شوف صار في عاصفه لانه ما تحملت الجمال. شو هاد؟ شو هاد والشحاطه والحركه؟ الوضع مو تمام، ايطاليا مو تمام اصلا. شوف صار في عاصفه لانه ما تحملت الجمال. شو هاد؟ شو هاد والشحاطه والحركه؟ خجلت خجلت. هو بيعرف حاله طالع حلو وبيعرف حاله طالع جميل اليوم، كتير انيق وهيك لابس outfit حلو، بعرف من وشه. انها تمطر، هي عم تبكي من جمال ال outfit بصراحه. لا، الكابي عم تبكي من جمال ال outfit. هاد شو هاد؟ لا انت مش فاهمه، انا اول ما اطلع هون حتشتش، بتعرف شو يعني حتشتش linen. صح. انا اذا حدا عطس علي حصير مي، فهمتي؟ بس طب هلا عطسة. السؤال الاكبر الاهم، كيف بدنا نروح ناكل بيتزا؟ انت عتلاني هم البيتزا، انا عتلان هم انزل على اللوبي حطلع صراحة. متشتش. البيتزا اهم. Let's go. طب اقول لك شغله، شو؟ ال boat كيف حيكون؟ Indoor. ايه بس كيف حيكون الاعصار الهز؟ لا تخوفني، ما قول والله. ايه قول والله. يعني ممكن يقلب، في مره قلب boat. خلصنا بقى، يلا تعال تعال. حان الوقت نودع كابري، بنقول لها bye bye. كانت ذكرياتك حلوة، شكرا كثير، bye كابري. كثير حلو البلد عن جد، حسيت من اهل البلد، حسيت حالي من اهل البلد اخر كم يوم، فتعلقت فيها شوي. هيك صار فينا نمشي بالشوارع، نعرف وين نروح وين نجي. فاي حدا نازل على كابري خبروني، انا صرت منهم وفيهم. Sì, sì.